عيرتني بالشيب يبو موجة وهو وقاره. قارودة لازم ارتبط بعد ما ترى. عيرتك بالشيب قلت لي، وعافت غابات الامازون اللي بصدرك، وهاي اذاناتك تسمع الحكي من ديالك. لك ابو موجة انت ليش ما تصير ادمي؟ ولو انت قرد ما عليك عجب. يا رباه لقد سقط هرم العزوبية، لقد اهتز جبر العزاب. بس ها معناها لازم ترتب شكلك. يا اخي رغم انك قرد بس رايك احسن من هواية مطايا اعرفها. هلاو عيني، توصل مجمع لابوبو بزيونة؟ اهو هم انتي صعدي دادا. اي والله بنات، شوفن هذا الخاين الحقير من عافني بين بوجهي كل الحب والنمش والقلق، بس خلطة ابو قفيصة رجعت وجهي يخبل. طبعا صار بي بياض يصبغ بنايتين. العفو هذا ابو قفيصة مو كذاب اختي؟ لا ضمان بايدك ينطيك. شوف هاي شنو؟ كثري لي يم الفون خلطة وخلطتين، سوي لي خزع الكون مثل الجلاتين. الله عليك شلون تكتب شعر هيك، هذا القرد موهوب خليه يسمع الديك. لوقف عيني شو مصعدين شهد الشمري؟ ابو قفيصة بالنت موجود واني هنا نازل حبي. اسفة بالغلط. بخدمة الست شهد وبخدمة العراق اللي تربينا. انحلت والله يا قرود وما بقى شي، وشوف حياتي وارتبط. اوقف خزعولي هاي كروة. سلام حبي، توديني كرادة حبي؟ اصعد يابا. اي قولها مواد طبيعية حبي، هاي خلطة الخبير ابو خفيصة بها ضمان دوم حبي. لقارود تسمع حبي؟ طبعا حبي. اخي بلا زحمة شنو هاي الخبطة؟ عزيزي هاي خلطة طبيعية 100% وبها هيدروكورتيزون وعسل، تعالج الحبوب والنمش والكلف والقولون والبروستات وحتى الكلى. حرامات يعني دانات تظل تلتقط نايل سات. لا حبي تصغر وتصير ويا راسك، وسعر الخبطة 30 و52 ألف الكم لأن حبابين. لك خزعل اتفقنا، هاي خوش شغلة. اشترينا حبه وهاي 50,000. يلا نازل حبي، هاي كهرمانة. لك هاي شنو وجهي قام يحرقني، معقولة الخلطة انطت مفعولها صدق؟ اي والله حتى اني حبي. لك شنو انعجينا بصوت حبي؟ خزعولة الصوت مو مشكلة، بلكي الصورة تغيرت حبي، خلينا نمسح ونشوف الصورة اهم شي. هاك وصلة نظيفة، هاي مال دام حبي. لك قلمك على بطانة حبي. ازل لك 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 امسح وشوف ايش صار لك حبي. لك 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 شنو هاي حبي؟ انغدرنا صدق عاش العراق اللي بيه تربينا.